سنعمل اليوم ارتباط تشعبي لصورة موجودة خارج ملف الإكسل. نحن لدينا ملف إكسل، يجب أن نضع في خلية معينة هذا الامتداد الذي يوجد فيه صورة على سطح المكتب، لكن الدالة هايبرلينك عندما نضع لها، نلاحظ هذه الدالة، المتغير الأول أو الخانة الأولى والخانة الثانية، الخانة الثانية هي النص الذي سوف يظهر في البي 2، أما المتغير الخانة الأولى وهي امتداد هذه الصورة. فإذا عندما نضغط الآن هنا نلاحظ الصورة تظهر لنا. هذه هي الصورة الموجودة في الواحد الذي رقمها واحد. تم وضع هذه الدالة المتغير الخانة الأولى، تم وضع ما يحتويه الامتداد وهو في الاي 2، ثم هنا تم وضع النص الذي سوف يظهر في البي 2 لكي يتم النقل عليه ويتم تصميم الارتباط التشعبي. وبذلك يمكن أن نعمم الجدول إلى الاسم والكمية ورقم الهاتف ونحصل على صورة الموظف وتظهر لنا لكي نتعرف على الجدول بشكل موسع. شكرا لمتابعتكم. هذه فكرة خاصة بتصميم صورة لإظهار صورة عن طريق الارتباط التشعبي الذي اعتمدنا فيه على الدالة. نلتقي غدا إن شاء الله.